أعزائي المتابعين، نهاركم طيب وزين، إن شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم رانا راح نديرو الجاري الابيض بالفريك. اوه واش نقول لكم، هايل هايل. شوفوا هاي باك زي خاطر وبيض. كاينين الناس ما يساعدهمش الطماطم، كاينين الناس اللي يغلبوا من الطماطم، donc نديرو جاري بيض بالفريك. دوك نشوفو الطريقة تاعنا واش نحتاجو. انا لهنا درت morceau poulet blanc، soit فخد ولا صدر ولا كيما تحبوا. حطيت حبه ونص بصل رحيتها بالحكاكه، حطيت شوية معدنوس للبنه، وحطيت الملح وحطيت الفلفل الكحل وحطيت قطعه زبدة. هذا واش لازمنا باه نقليو البرمة تاعنا. شوفوا على قد ما تقليو على قد ما الماكلة تاعكم تجي بنينه. نقولها لكم ديما ونعاودها لكم، قليو على قد ما تقدروا. حطوه على نار هادية وحطوه يتقلى à côté، وانتوما كملوا اخدموا الخدمة تاعكم اللي مازالت. اللي راح يدير الكسرة، اللي راح يدير بوراك، اللي يدير السلاطه. المهم على قد ما تقليو على قد ما الماكلة تجي بنينه. اني ديما نهضرها، كاين الناس بزاف يعيطوا لي يقولوا لي عبد الحميد الماكلة تاعنا راهي تجي صامته، علاه؟ خاطر ما تقليوش. وهذا هو المشكل تاعكم. قليو مليح و à côté حطوا الماء يسخن باه تمرقوا به. كي تمرقوا امرقوا juste ما يتغطى هذاك الدجاج تاعكم ولا اللحم، وخليوه يطيب. كي يطيب الدجاج تاعنا واش نديرو؟ نصفيو المرقه. تحبوا ترحيوها في رحايه تاع اليد ولا تصفيوها في الصفايه، هذه تولي ليكم هكذا. وهنا المرقه تاعنا تكون واجدة. واش يقعد؟ يقعد الحرش. واش هو الحرش؟ كاينين الناس بزاف يتسائلوا على الحرش اللي هو viande hachée. Viande hachée نداويوها شوية بصل، شوية ملح، شوية فلفل كحل، pas plus، وعصره قارص. ما نديروش العظمة. علاه؟ لانه الجاري جاري، نديرو الجاري نديرو الحرش تاعو، ما نديروش العظمة هكا. وهذه هي، ونداويوها مليح ونكركبوها، نديروها كراكب. وهانا حطينا الحرش تاعنا، والله يبارك. شوفوا ما شاء الله يجي هايل. والمرقه تاعنا صفيناها ونخليو هذاك الحرش يطيب شوية. ومن بعد واش نوليو نديرو؟ دركا نجيبو نحطو الفريك. انا هنايا دارولي زوج غمايق، اسمها زوج غمايق هذوك تاع بكري، وراح نحط لهم فنجال. هاهو فنجال تاع فريك. الفريك تاعي مغسول مشيح وفيه الدقاق، ونخبيه، حطو في بلاره ونخبيه. كل ما نحتاج نجبد ندير شوية. Voilà، هانا حطينا فنجان، نتوما حطوا وحركوا وستناو هكاك واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق، وشوفوا الكثافة. لا لقيتو بلي مازال يحتاج فريك هاكو تزيدوا له، لا لقيتو بلي مليح ومليح. خاطر كي تهزو ب la louche، شوفوا هنا كي نهز ب la louche نلقى الفريك لداخل، نقول نسمع نقول بلي c'est bon، voilà ما نزيدش. وهذه هي، وتخليوه يطيب نص ساعة ولا على نار هادئة، وحطوا له شوية تاني معدنوس من الفوق كي تسربيوه. هذه هي، ما فيه لا تبوديع لا تغنجيق لا والو، simple. شوفوا الله يبارك خفيف، ها ان شاء الله. شتو زيما خاطر يعني طريف دجاج، شوية الحرش فيها بركة، ماشي شرط اللحم ومنا. وهذه عصره له عصا قارص لحبيتو باه يفتح وجههم. ايا نقول لكم سلام، صحة فطوركم.